على قايد صالح دارنا في الشك، ما على بالناش نثيقوا فيه ولا لا. رانا entre، لازم يدير لنا حاجة باش تبين لنا بلي راهو مع الشعب. واش راكم طالبين؟ نعم. واش راكم طالبين؟ كيما هذيك لو يهضر على التوفيق والاخر لازم ي appliquer، يبدا يحكم على العصابة، يبدا يحكم فيها.